السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل صينية السمك اللي انت شايفاها دي بالصلصة وبالفريك. ازاي؟ يلا بينا نشوف احنا هنعمل ايه. طبعا اول حاجة طريقة تنظيف السمك والقلي بتاعه هتلاقيها في اول تعليق مثبت تحت. هتلاقي طريقة التنظيف وطريقة القلي السمك وازاي تكات بسيطة كده تطلع معايا السمك جميل ومقرمش ولونه يبقى جميل واحلى من المطاعم، وازاي تكات بسيطة بتفرق معايا، لا يكون فيه زيت محروق ولا يكون فيه معايا دخان في الشقة مهما اقلي كمية سمك كبيرة. وهنشوف ازاي هنتبل وهنظبط كل حاجة مع بعض. انزلي شوفي في اول تعليق مثبت. النهاردة احنا هنعمل صينية سمك في الفرن بالفريك بالصلصة، حاجة كده هتعجبك جدا وان شاء الله هتقولي لي رأيك ايه في التعليقات. يلا بينا نشوف اول حاجة معانا احنا بنحتاجها ايه. طبعا ادي شكل السمك بعد ما قليناه. اول حاجة هنحتاجها معانا هنحتاج معانا الطماطم، وهنحتاج الفلفل وبصل، ومعايا هنا نص كوباية من الفريك. هنا بقى البصل انا بقطعه كده كبير، مش شرط يكون صغير، يعني انا عايزاه كبير كده. وبقطع معايا الفلفل، وهاجي بقى كده اجيب معايا صينيه او الحله بتاعتي وابتدي ان انا احط زيت واحط البصله دي تشويحه كده يدبل بس معايا بسيط، وهنزل عليه بالفلفل يتشوح معايا. وبعدين هحط الطماطم بتاعتي. بعد بقى ما حطيت الطماطم كده هبتدي ان انا اتبلها تتبيله بسيطه. احط كمون واحط ملح واحط نص معلقه كزبره ناشفه. اول كده ما تبتدي تغلي معايا هنزل عليها بايه بالفريك. دي نص كوبايه كنت نقعاهم في ميه سخنه، هسيبهم كده ساعتين يعني. بغسلهم كويس واجي احطهم على الطماطم واحط معاها كوبايه ميه، ولما تغلي معايا كده هغطيها لحد 3/4 سوا. هجيب بقى الصينيه بتاعتي كده بعد ما الطماطم اتسبكت وخلاص. هبتدي بقى افرش كده الطماطم من تحت، اعمل ارضيه كده حلوه عشان احط السمك بتاعي. هبتدي بقى ارص السمك كده. عايزه اقول لكم ان التتبيله بتاعت السمك القلي كانت تحفه، وابتدي جربيها وقولي لي رايك في التعليقات، ان شاء الله هتعجبك. وريحتها كانت جميله جدا، الريحه والطعم. لو عايزه تشوفي الفيديو بتاع السمك القلي هتلاقيه في اول تعليق تحت مثبت، وان شاء الله الطريقه تعجبك. هنا انا خلاص رصيت كده الصينيه وهبتدي ارش عليها كده من فوق بالصلصه. لو انت حابه ان انت تاكلي الفريك بالسمك بس من غير عيش بتخلي الفريك اكتر طبعا، لكن انا هنا مخليه الصلصه هي الاكتر ان احنا بناكلوه بالعيش، عشان في ناس بتعمل مثلا ربع كيلو فريك او نص كيلو وبتطلعه زي طاجن الكبد والقوانص كده بياكلوا بالفريك على طول. لا احنا منحبوش كده، بنحب نحط بسيط خالص من فريك. وابتدي ان انا بكتر الصلصه. وده بقى كان الشكل النهائي كده للصينيه، بجد حاجه جميله جدا وتفتح النفس، ان شاء الله تعجبك. هنا بقى انا غطيتها كده وهدخلها الفرن. جبت بقى الصينيه التانية، هبتدي برضو ان انا احط نفس الحكايه، طماطم كده من تحت ارضيه كده، وهرص فيها السمك. طريقة سهلة خالص ومش متعبة خالص خالص خالص، وبسيطة في المكونات بتاعتها. رصيت كده بقى السمك، وهحط برضو من الطماطم، هحط من فوق كده على الوش. كله كده هغطيه كده وندخلها بقى الفرن. هنغطيها برضو وهندخلها الفرن كده زي حوالي اقل من ربع ساعة، وتشوفي الفريك الاول استوى ولا لا قبل ما تطلعيها من الفرن، ونخليها تحت الشواية. وادي الشكل النهائي. واذا عجبك الفيديو اعملي اشتراك ولايك بسرعة عشان نكبر مع بعض.